ذلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. पढ़ो बेटा أعوذ بالله من पढ़ें। أعوذ بالله الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. قل اللهم पढ़ें। مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز क्या من वो तो हो تشاء गया। وتذل من تشاء. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. पढ़े। تولج الليل في النهار وتولج النهار تولج الليل وتولج النهار यहाँ से पढ़ें, पहले आयत के स्टार्ट से पढ़ें. तूलिजुल लैला से. في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. आगे. आगे चलें. वतर्जु वतर्जुकू وترزق वतर्जुकू وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. पढ़ें. ला यत्तखिज़िल لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا هو أن تتقوا منهم تكات تقاه. قات नहीं, तुक़ाह कौन सा से बदलेगा. ويحذركم الله نفسه وإلى الله नफ्सा. المصير. نفسه وإلى قل الله إن تخفوا. जी जी पढ़ें. व इलल्लाहिल وإلى الله المصير. मसीर. مصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله
وما في الأرض والله على كل شيء قدير. यहाँ से पढ़ें قل إن تخفوا قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يع- أو أو تبدوه تبدوه أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في يعلمه الله. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء. पढ़ें يوم ت... يوم ت... يوم تغيظ كل نفس ما يوم تجد يوم تجد كل نفس ما عمل ما عملت من خير مهدرة مهدر وما عملت من سوء. تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. وما عملت पढ़ें تود لو यहाँ से تود नहीं करो इस तरह यार ये पूरी बात है تود لون أن بينها وبينه لو أن بينها لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا بعيدا بعيد ويح ويحذ بس ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. पढ़ें ويحذركم الله نفسه والله والله खींचे رؤوف मत ويحذركم الله وي- ويحذر ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. पढ़ें قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحب يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله ويغفر لكم ويغفر لكم ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن تولوا فإن تولوا لا يحب فإن الله فإن الله لا فإن الله فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. إن पढ़ें الله اصطفى آدم ونوحا وعلى ونوحا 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 وعلى إبراهيم وآل إبراهيم وآل إبراهيم
وإبراهيم وآل إبراهيم وآل إبراهيم إمران وآل عمران. وآل إمران م، على العالمين. So जी। I think I سبق and I think it's enough for today. मैं एक बार पढ़ लेता हूँ, वो सुन लें फिर आप चले जाना। ठीक है। सही। ثم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت يخرج الميت من الحي ترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يلك فليس من الله شيء إلا أن تتقوا منهم تقى ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل